أسلم الله على الحباب وسلامين النيب ومعطر بالورد والياسمين والزهر بمرش الفضة على كل الغزالات والغزالين. نتمنى يكون الجميع بخير وبصحة وعافية، ومرحبا بكم معايا في حكاية جديدة بالدارجة المغربية. ما تنساوش أنكم تبارطاجيو هذا المحتوى إلا كانت عجبكم مع أحبابكم وصحابكم. إيوا نقولوا بسم الله. بسم الله بديت، باسم مولانا مفتاح كل قول، واسم الله حجب القول في السطور، والصلاة والسلام على طه محمد الرسول سيدنا محمد ينبع كل نور. نعيد لكم قصة تحير ساير العقول. إوا كان حتى كان في بلاد بعيدة وفي دوار ما عنده عنوان، دوار كان بين الجبال حيط غير بالغابات، وسبحان من خلق الطبيعة الجميلة الخلابة. كان دوار داير غير بالشجار وبالماء، الدنيا كلها خضار والما يجري، وسبحان من فجر دوك العيون. المهم فين ما رميتي عينيك تشوف الزين. كانت عايشة يطو واحد البنت شابة من زينة البنات، يتيمة توفات امها هادي مدة وزمان منين كانت باقا صغيرة. واخا كيقولوا ناس زمان إلا مات البات توسد الركبة، وإلا مات الأم توسد العتبة، إلا أن بوشعيب باها كان الأم والأب وحضن على بنته ورباها أحسن تربية وتهلا فيها، وكانت هي قرة عينيه. وكما العادة بعد الفضولية يا من الصحاب ولا الحباب كل يشاور عليه مشورة ويقول ليه انت باقي راجل صغير وعندك البنت صغيرة، جيب امرأة تعاونك على الزمان وتعاونك على تربية بنتك. إلا أن بوشعيب ما كان بودينا ولا يسمع لحد، ما هانت عليه عشرة مراتو لسنين وما شايف معها غير ليام الزينة، ولا هانت عليه بنته تجي شي مرة غريبة تعدى ليه عليها ولا ديرها خادم عندها، وما ضمن حتى هو راسو أنه في اليوم من الأيام يتقلب على بنته وتصبح عدوته، حيت كي تنسى ما يقدو عليه الرجال. هكا بوشعيب عاش هاني مهني مع بنيتو يطو حاطين الراس على بعضياتهم. ولكن بوشعيب المسكين من بعد ما توفات مراتو أعرف الفقر، لأنه ما بقاش تزاول الخدمة اللي كان كيديرها من قبل، وحرفتو كان زطاط كيوصل الناس من دوار لدوار ومن مدينة لمدينة، وكان يعرف في الطرقان مزيان. إلا أن هاد الخدمة ما كانت مواتية باش يجلس مع بنته ويربيها، داكشي علاش تخلى عليها ورضى أنه يصبح سخار ما بين التجار. دازت سنين والليالي على هاد الحال حتى كبرات يطو صبحات زينة البنات، اللي شافها يفها فيها من قوة الزين، واللي زادها زين على زين هو العقل والتباتة وأخلاقها العالية. أنا بوشعيب بدا يفكر أنه يرجع لخدمته القديمة، وبدا يفكر حتى أن بنته من كبرات حتى هي خاصو يدير ليها شوار ويوجدها لشي عريس يستاهلها، وحتى هو باه يكبر بها ويدير ليها ليلة دايزها الكلام كما متعود بوشعيب. الصغيرة والكبيرة يتشاور فيها مع يطو. من بعد ما صلى العشاء وتعشى واللي كتب الله، جمعات يطو الميدة وحطات وسط منها شميعة تتسامر مع بوها كما ليلة، ويتحدثوا ويتعاودوا على كل مدر في الدوار. وهنا كانت المناسبة باش بوشعيب يعلم بنته ويخبرها بكل منوى وعزم وعقد عليه النية. واسمعينا بنتي يطو، بغيت نقول لك شي كلام ولكن بغيتك تصلغي ليه مزيان، انا عارفك العقل والتباتة والفطنة. ياك لاباس ابويا؟ بلي فيك بحال اللي باغي تضربها بشي تجويجة، شكون هاد مسقمة السعد اللي بغاها خاطرك؟ لا لا بنتي يطو، مشيتي بعيد، انا مرممتك حتى شي مرة في الدنيا ما تبان ليا، وانت بنتي منسى ليا دنيتي ومعمرة ليا خاطري. كل فرحتها بنيتي اني نشوفك بخير وعلى خير وفرحانة وفي دار راجلك. صافي صافي ابويا، عرفتك علاش تدور، ياك ماشي عريس هذا بغا ياخدني منك،
ولا قنّتك وبغيتي تزرب عليا؟ أنا باقا صغيرة وباقي ما سخيت بك أبويا. إيوا سمعيني يطو واش نقول لك، ماشي هاد الشي كامل، أنا عزمت وقررت بنتي نرجع لخدمتي القديمة. خدمتك القديمة؟ وأنا من نهار حليت عيني يا بويا كنشوفك سخار في السوق، ياك ما كتقصد خدمتك اللي قبل ما توفى ميمتي يا بويا، واللي كنتي كتغيب فيها الشهور والليالي؟ يا هاديك يا بنتي، بغيت نرجع لخدمتي القديمة. تبارك الله بنتي كبرتي وتقدي جلستي بوحدك وتونسي بنات الجيران مع يمنى والشعيبية. على ما نجي يا بنتي؟ هادشي كله بنتي غير على ودك. على ود ابويا؟ وفين عمري طلبت منك شي حاجة؟ أنا راضية بعيشتي معاك بالقليل ولا الكثير، وأنا بديت كنتعلم الطرز ونبدا نخدم للنسا، ولا تقنت شغلي حتى من عيال القبيلة غادي يبداو يجيو عندي ورزقي يوسع. وساعتها حتى لو ما بغيتيش تبقى سخار بين التجار أو خانتك صحتك أبويا نهزك بسناني ونحطك فوق راسي. لا بنتي لا، واخا ما طلبتي مني والو، ولكن الدور ديالي أنا اللي نهزك يا بنتي. وتبارك الله كبرتي وصبحتي عروسة، اليوم ولا غدا يجي فيك شي ولد الناس، وانا ما نرضى لك يا بنتي نخرجك بلا شوار وبلا ليلة دايزها الكلام، وتخرجي حتى انتي من دار بوك بشانك ومرشانك قدام ناسك. وخلاص ابويا بلا عليا هاد الزواج اللي غادي يخليك تخرج من تاني وتغيب عليا ايام وليالي. شوف يا بنتي عيطو، الكلام هنا تقاضى. انا قررت وعزمت ودرت مع الرجال، كملت الشهر غنبداو الرحلة. إيطو حزنات حزن شديد، وليلتها عيونها شفاهم النعاس وما بغاوش ينشفوا من الدموع، وهي كتفكر كيفاش غتحمل فراق بوها اللي هو كل دنيتها من نهار حلات عينيها وهي معاه. ولكن المكتوب ما منه هروب وما عندها ما دير. عرفت بوها ما غيرتاح حتى يدير لي فراسو. بوشعيب بدا يوصي جيرانو اللي كانوا الدار على الدار على بنتهم انهم يردوا معاها البال، وإلا احتاجت شي حاجة يكونوا في جنابها. ايوا الشهر عندي الضو داز وتقول غير سيمانة ولا قل، ما عرفتو كي طار حتى جا داك النهار اللي باها توادع معاها فيه وسلم عليها وباس ليه راسو وباس ليها راسها وعنقها، ووعدها انه منين غادي يرجع يجيب ليها كل ما غلى ثمنه وكل ما كانت كتشوفه عند بنات العيان. ودعته والدمع في عينيها وتمنات ليه طريق السلامة ويرجع بخير وفي أقرب وقت ممكن. عيطو رغم أن حياتها كاملة كانت عايشة مع أبوها ومعولة عليه وكان هو يديها ورجليها، إلا أن شخصيتها كانت قوية. من بعد ما سافر بوشعيب صبحت عيطو كدوز نهارها مع البنات جارتها وصحابتها، واللي كانوا كيتجمعوا في مجمع قولها وضحك عليها، ولكن كان حديثه مغزل وكل وحدة وصنعتها. كانت الحياة في هاد القبيلة وحياة يطو زرابي جراية كلها حضورها، ما يعكر صفاها حتى حاجة. حتى في يوم من الأيام وبلا علم أهل القبيلة في الغابات اللي دايرين بيهم وبين الجبال سكنوا شي غوال عجبهم المكان وشموا ريحة بني آدم، لأن الغوال كانت ماكلتهم هو الإنسان. وهاد الغوال كانوا غير كل غوال معهودين، غوال يعرفوا في السحر الكتير ويقدوا يغيروا صفتهم بحال بنادم، ما يقد يتعرف عليهم حتى شي واحد. وفي يوم من الليالي ليلة غابت فيها القمرة، نزل واحد من الغوال لجهة الدوار وبقى مترصد في مكان بعيد كيدي بالصياد اللي ترصد الغزال ديالو. ايوا يا سادتي يا كرام، الغزالة اللي بانت ليه من سوء الحظ كانت يطو. ترصدها حتى عرف دارها والوقيته اللي كتدخل باش تنعس فيها. في الليلة التالية الغول خدا سيفة بني آدم ونزل الدوار،
بحال شي عابر سبيل تايه مقطع به الحبل، ضربو الجوع ولابس غير الشراوط في الشراوط، وهو حنين راسو ومتمسكن. دق عليه الضو. شكون ورا الباب؟ شكون كيدق عليا في هاد الوقت؟ والو بنت الجواد، غير فقير معدوم قهرو الجوع والبرد. انا غير بنت وحيده، اش بغيتي عندي؟ جود عليا واخا غير بالخبز الكارم، وش يقولي لا ديال الماء. راني تهت بين الجبال وهاد الغابات حتى وصلوني رجلي لهاد الدوار. 4 ايام هادي كرشي ما شافت الزاد ولا عطاشها الكني. ايطو مني سمعت حل غريب قطع عليها في قلبها، وكانت كريمة جوادة كيما رباها بوشعيب يعطيو من القليل، وهذا هو الإنسان الكريم. كانت يلا غتعشى، وداكشي اللي حطاه على طيفورها قسماتو بالنص وخرجت تفتح الباب باش تعطي الغريب اعتق الروح قبل لا تروح. ايطو شقات الباب ومدات يديها باللي كتب الله. ايوا المسكين في الحال تحول لغول، غول يبعث الخوف في القلوب. طولو قامة ووجه قبيح وريحتو تزكم وتقول ضبع. ايطو المسكينة ما عرفت باش تبلات حتى بعت معاها وسط المراح. بسم الله الرحمن الرحيم، واش هاد الخليقة؟ واش بغيتي عندي؟ والو يا هاد الغسالة، كما قلت لك ما نقص عليك ما نزيد. انا فيا الجوع وبغيت نسد جوعي. ايوا انا مالي، وراني كاع قسمت معاك اللي كتب الله. واش درني مخلوق قدي طول قامة يسد جوعو؟ عرفت الخبز الشعير وفيه الزيت والزيتون. وقيلا كضحكي عليا. كان وسط الدار واحد الرحى صغيرة كانت يطو كطحن بها شي زرع، ولأن يطو كانت فطينة وما خلاتش الخوف يتلفها. دارت عند الغول وقالت صافي يا هاد الغول، انا عندي اللي يشبعك هاد الليلة. انا عارف شنو غادي يشبعني، غير نتيا. ايوا غير صبر، انا نطحن لك هاد الشعير وغادي ندير لك واحد الخبزة عمر عيونك شافها. ايوا باش نجيك بنينة تاكلني بلا خبز؟ كاين شي دواز بلا خبز، وانت كتشوفني سمينة راني عامرة شحمة وما ندوز لك بلا خبز. غير اسمع الكلام وراك ما تنسى خيري. وحتى هذا نظر يا بنت بني ادم، نجربك مع خبزة الشعير ربما يصبح طعامي لذيذ كتر. ايوا انا غنبدا نطحن، ولكن مع الطحين ضروري ما نغني باش الخبز يطلع لذيذ. يلا تكلي على الله، وعندك من هنا حتى الفجر. غير ارمي خيوطو وغادي نديك الغابة، وبديك الخبزة تكوني دوازي. ايوا بدات يطو تطحن في داك الشعير، وبدات كتغني وبصوت عالي. جاري يا جاري، هادي طو بنت بوشعيب، دير بوصيت صاحبك، راه بنتو مع الغول كطحن في الشعير وعيونو عليا ما يحمل فيهم غير الشر. يا هاد بنت بني ادم، ياك ما تتعيطي على شي حد؟ حاش سيد الغول، راه غير كنغني على هاد الشعير باش يجي لذيذ. يلا كملي شغلك بالزربه. جاريه جاريه بويا واجي تشوف انا محنايا انا. الليل طويل والقمح قليل، وقبل الفجر الغول يكون مقدد عظامي. ايوا بقات يطو على هاد الحل، ومن حلاوة صوتها وعذوبتو الغول طرب لصوتها وعجبو غناها. وما حدا كتغني وهو كيتمايل وكيتشهى في ديك الأكلة اللذيذة، وكيتخيلها مع ديك الخبزة الكبيرة ديال الشعير. جارهم بات يمنى صاحب باها غير قرب الفجر كما عادتو كينوض ويقرا لي تيسر الله من القرآن الكريم، ويقيم الليل على ما يفجر الفجر حتى سمع يطو اش كتقول. جاه غناها عجيب وغريب، ولكن صلغ ليه مزيان وحس بنبرة الخوف في صوتها، وحتى كلامها كان صريح وواضح. بات يمنى كان سامع بحكاية الغوال
اللي كانوا ساكنين الغابة اللي حداهم. هذه مدة وزمان من يامات جدود، ولكن كانوا أهل القبيلة رجال شجعان، وتصداو ليهم وقتلوا كثر من نصهم، والباقي هرب. هادشي علاش كان عارف أن موتهم على ما كيحكي بوه جدو ما كيكون غير بسيف مصنوع من العرعر، وهاد السيف كان عنده موجود معلقو من ريحة الجدود. في الحال تمنطق بسيفو ومشى قاصد الدار بوشعيب صاحبو. دخل غير بشوية كيتسلت، لأن الباب ما كانش مسدود مزيان، ومن حسن الحظ ديالو الغول كان عاطي بالظهر. ضربو ضربة وحدة ما عاود، طاح الغول بقدو بقامتو في الحال. دماياتو تجري وسلم الروح البريئة، وباش ما يتخلعوش أهل الدوار، لأن بات يمنا كان كيظن أن هذا هو الغول الوحيد اللي كاين في الغابة. وفي ديك الليلة هز الغول وحطو على ظهر الحمار، ومشى قصد واحد الجبل اللي كان قبل الدوار فيه واحد الغار كبير، باش تما يرمي كستاد الغول. ومن بعد ما بات يمنا كمل المهمة ديالو رجع قصد الدوار، واللي ما كانش عارفو أن هاد الغول عنده جوج خواتات، وبالصدفة داك الغار بالذات كان هو المسكن ديالهم. غير رجعوا لقاو خاهم الغول مدد تما، ندبوا وبكاو عليه حتى بردوا. ومن بعدها قرروا مع بعضياتهم أنهم ينتقموا من اللي قتلوا. وكانوا هاد الغولات وحدة سميتها القرعة، وحدة أم السوالف، وحدة بالشعر وحدة بلا شعر. القرعة كانت هي الكبيرة. قالت لمولات السوالف: شوف أختي، أنا اللي نتخفى بصفة مرة من الدوار، مرة عجوزة ومسكينة، وأنا عارفة خويا ما غادي يصيد غير الريم اللي غتحلالي في عينيه. ضروري ولازم الفريسة ديالو ما تكون بنت من زينة البنات. إيوا أختي القرعة، شنو مهمتي هنا؟ أنت غتعينيني حتى نعرف البنت المقصودة، ومن بعد نجيبو هاد الغار ونعرفوها أن حنا خواتات الغول اللي قتلاتو، أن حقو ما غاديش يمشي خلا، ومن بعد ناكلوها كما كان ناوي خونا الصغير. ايوا القرعة بسحرها وعزايمها بالحال تحولات لمرأة عجوز، وجهها تيبان عليه غير الطيبة. ومن أحلى وألد الفواكه اللي كانوا في ديك الغابة جمعت سلة كبيرة ومشات قصد الدوار، وعلى بناتو كانت كتفرق وكتشوف وكتصنت، حتى وصلت فين كانت ساكنة يطو. وبين ما هي كانت مجمعة مع صحابتها الغولة القرعة وهي في صيف عجوزة تلقات ودنيها كتصنت. ومن بعد منها دخلت وسط البنات كتفرق عليهم ديك الفاكهة اللي جابت في الغابة، كانت حلوة وزوينة. البنات عجباتهم وبدات معاهم تقرقي بالناب، وقالت لهم: سمعتكم يا بنياتي كتهضروا على شي غول، واش من تاني بداو الغوال في هاد الغابة؟ نعرف ميمتي، هذا ما حكت لنا يطو على أن غول جا قصدها بالليل. وقيلا بنتي يطو راكي غير كتحلمي. لا لا ميمتي، ما كنحلمش، راني شفتو بعينيا وقصتو بيديا حي وشفتو حتى ميت. اي والله يحفظك ونجيك بنيتي لوالديك، راكي باقا صغيرة وزوينة، الحياة باقا قدامك. وبدات كتعطي يطو في ديك الفاكهة وكتسولها: عجباتك بنتي هاد الفاكهة؟ يا خالتي عجبتني بزاف. ومنين جبتيها؟ ناري شحال حلوة وزوينة. جبتها من الغابة. ويلا عجبتك بنتي؟ في العشية نزلك سلة. ما كرهتش خالتي، ولكن خفت نعذبك، وحتى الفلوس ما عندي. على بنتي، عذابك راحة، وهاد الزين كامل ويخلص الفلوس. صافي العشية من المغرب نجيب لبنتي سلة عمرة. ايوا هذا ما كان يا سادتي يا كرام من حكاية سيطو والغولة القرعة والغولة ام السوالف. ما نكملش لكم الحكاية، هذا محال. غربت الشمس وبدا الليل يرخص دولو على أهل المكان، وبطن الرهبة
في قلوب العباد. كاين اللي يقضي الليل ديالو يناجي الخالق ويترجى يسمح ليه على كل ما دار، وكاين اللي الليل عنده فرصة تخبي عيوبه ويكمل في شرورو. وهذا اللي دارته الغولة القرعة، عمرات واحد السلة ما كانت سلة كي كل السلال، عمرتها بكل ما لدو طاب من فواكه الغابة، ونزلات قصدها ضريطو، دقات عليها دقة خفيفة. شكون؟ شكون مورا الباب؟ أنا خالتك المرا العجوز، كيما وعدتك راني جيت. واش نسيتها بنتي؟ نسيتك لالا، والله الا نسيتك، غير سمحي ليا ومحنتك معايا. لا لا بنتي، عذابك راحة. ايوا هانتي سلم كل مال دو طاب، وحسان من داكشي اللي جبت لك في النهار. يطو المسكينة ما عقلتش على راسها، غير شافت سلة عامرة بكل مال دو طاب وحنات، وبقات تاكل فيها بيديها ورجليها. كما قلت لكم السلة ما كانت كل سلال، كان سلة سحرية، كل ما كتاكل فيها يطو كل ما كتغطس فيها السلة، غير ما كتزيد وكتكبر. ما حسات يطو براسها حتى لقات راسها وسط خيشة كبيرة ومسدودة عليها. جات تغوت، صوتها ما طلع، ولكن الغولة سمعتها. بالزربة دارت الخيشة على كتافها وطلعت جبل في جوج خطوات، خطوة هنا وخطوة لهيه، حتى وصلت للمغارة اللي فيها اختها الهبيلة مولات السوالف. كانت هبيلة ما دايرة بحالها، غير شافت اختها القرعة وفرحت بها، وبدات كتدور عليها وهي تقول لها: عملك مولات السوالف، ياك ما شميتي ريحة فواكه الغابة في هاد الخيشة؟ يا اختي، وبغيت ناكل منها، باينة لذيذة وانا قهرني الجوع. غير صبري يا هاد الهبيلة، اللي في هاد الخيشة كتار من فواكه الغابة، اللي في هاد الخيشة هي الطول اللي قتلات خونا الصغير. هي الليلة زردة كبيرة اختي القرعة. هي زردة كبيرة، غير حضينتي الخيشة وانا غادي نمشي نجيب الحطب باش نشويوها مزيان وتكون زردة ما تنسى. ايوا عندكي، ردي البال. مشات الغولة القرعة كتقلب على الحطب كما قالت لختها الغولة مو السوالف، ولكن مو السوالف ريحة الفواكه في ديك الخيشة ما قدرت تصبر عليهم، بقات غير تدور وما عرفات ما دير. يطو كانت راقبة واحد التقبة صغيرة، ومنها بعوينتها كانت كطل. فهمات ان هاد الغولة هبيلة ماشي بحال اختها، وغادي تموت وتحماق تاكل من داكشي اللي في الخيشة. وهي تعيط عليها: امو السوالف، شفتك غير دوري وتنقزي على هاد الخيشة، ياك ما بغيتي تاكل هادشي اللي وسط منها، راه لذيذ، دير كي الحلوى. حتى انا ما قدرت نقاومو، كليت فيه حتى شبعت. بغيت ناكلو، ريحته زوينة، ولكن اختي القرعة قالت لي ما تحلي الخيشة، انتي غتهربي ياك. ايوا غير خليك، انا مازال ناكل في هادشي، ما تجي فين تجي اختك القرعة حتى تلقايني ساليت اللي في الخيشة. هانتي انا غنحل عليك، ولكن توعديني ما تهربي، تخليني ناكل شوية ونرجعك. صافي اتفقنا. فتحات الغولة مو السوالف الخيشة وخرجات يطو، وخشات راسها وسط منها وبدات كتاكل. الخيشة سحرية على الجميع، غير بدات تاكل منها بدات كتسرطها لداخل. يطو لقاتها فرصة وطلقات رجليها الريح، ولكن المشكل انها ما قدرت ترجع للدوار. كانت عارفة ومتأكدة ان الغولات حالفين حتى ينتقموا لخوهم، وعارفينها فين ساكنة، وما تقدر تقاومهم ولا تضمن ان شي واحد ولا جارهم مرة اخرى يقد اعتقام بين يديهم كيف ما داروا ليها هاد المرة. ايوا يطول المسكينة تكتب عليها العذاب، وشدات طريق الغابات والجبال ايام وليالي، تشرب من الويدان وتاكل باللي جات عليها الارض وباللي جات عليها الشجر. بقات غادية هايمة في ملكوت الله حتى وصلوها رجليها لواحد المدينة كبيرة. دخلتها
ولكن الخوف بقى ساكن قلبها ملي شافت ديك الليلة، ومن دوك الغولات الدميمات اللي كانوا يخلعوا كتر من خوهم. كان واحد القرش في جيبها، مشات قاصدة واحد المحل وشرات خيشة كبيرة ولبساتها عليها، وفتحات جهة عينيها وفمها غير باش تشوف وتسمع وتاكل. ومن بعدها بدات كدور في السوق وتقلب على خدمة، وهي متخفية وحتى من صوتها خشناتو دارت بحال شي شاب كيقلب على شي خدمة. أهل السوق كلهم عرفوها، لكن عرفوها على أساس شاب وكيعيطوا عليه غير مول الخيشة. قالوا شي واحد مسكين يهبيل يمفافي في عقله وخلاوه على راحته. بقات هكا من خدمة لخدمة، حتى في يوم من الأيام جا عندها واحد الرجل كبا من الشيب وقال لها بغيتك ولدي تخدم معايا. مرحبا سيدي، اشنو المطلوب مني؟ اي خدمة شريفة انا معاك. انا ولدي خدام عند حاكم المدينة، كنسرح له عند الواد شي وزات عزازين عليه، وانا كما كتشوف راجل كبير وتقوس لي الظهر، ولكن ما قديت نأمن على وزات الحاكم حتى شي واحد غير انت. هذه مدة وانا كنشوف فيك وباين ليا انك ولد الناس ودغري ونيشان، هادشي علاش قصدتك. صافي سيدي، انا موجود، من غدا نخدم معاك ونسرح لك وزات الحاكم، وانت غير سير ارتاح، واللي كتب الله انا قابل عليه، المهم لقى غير باش نسد جوعي. فعلا عيطوا المسكينة صبحات كل صباح يسلمها الرجل العجوز دوك الوزات، تمشي تسرح بهم عند واحد الضايع واللي كانت في آخر قصر الحاكم، وكانت من ضمن أملاكه، ولكن قليل فاش كيوصل ليها الوزات حتى هما والفوا على يدو وعجبهم ملي كتسرح معاهم، وحتى هي كانت مونسة بهم. حتى لواحد النهار وكانت الشمس تزقدي في سماها، وقتلها الصهد مع ديك الخيشة اللي لبسها من راسها حتى رجليها. دارت في المكان وكما العادة كانت الدنيا خاوية، عمر شي حد دار بها. قررت تحيد الخيشة وتنزل ديك الضايا تبرد شوية. إوا نزلات المسكينة وعامت وبردات على قلبها اللي ما كانش كتعرفو أن هاد الوزات ماشي وزات عاديين، وزات كيشوفوا وكيسمعوا وكيعرفوا ويفهموا. وهي تنطق واحد الوزة: يا حليلي، بنت من زينة البنات، يستاهلها مولاي من زينة الشباب، ضروري ولازم ما يشوفها ويتزوج بها. في الاول يطو دهشات، ما عرفت باش تبلات، كان كيسحب ليها شي بنت مخبيه من ورا الشجر، وسمعت منها هاد الكلام طرقات ودنيها وحلات عينيها حتى بانت ليها الوزه هي اللي كتكلم. بالزربه لوحات عليها واحد الحجره كانت قدامها، ما جات غير في رجليها وهرست عليها وهي تدور فيها: والله تحلي فمك مرة أخرى حتى نكون دابحك ومنحن فيك. إوا الأيام أيام صيف، والوزة اللي كلات الدقة في رجليها ما عاد تكلمات. إوا صبحت يطو كل ما كيقهرها الصهد والشمس كتنزل ديك الضايا كتضربها بعومة وكتبرد، وفيما كتهدر شي وزة كتشير عليها بحجرة كتهرس ليها رجليها. حاكم البلاد لاحظ أن وزاتو كلهم كيعرجوا، جاتو عجيبة وغريبة، مشى قاصد مول الخيشة: مال هاد الوزات يهدمون الخيشة؟ كلهم كيتمشاو عاوجين وكل وحدة فيهم هزة رجليها، ياك لاباس؟ وبصوت مخشناه وتقول شاب: ولا مولاي، ما عرفت مالهم، يمكن غير كيلعبوا مع بعضياتهم. الأمير ما قنعو كلام يطو وشك في أمرها، جاتو غريبة وحتى صوتها جاه غريب. بات ليلتها غادي ماجي في الغرفة ديالو، جاه نعاس محيرو أمر هدمو الخيشة. علاش شاب داير خيشة على وجهه ما باغي الناس تشوفو ولا تعرفو شنو السباب؟ وحتى وزاتو شغلو ليه البال، وقرر يفك هاد السر غير بوحدو وما يصيفط ليه حد.
إوا صباح صباح يا فتاح يا رزاق، يا مبدل الأحوال، يا مقلب القلوب، اللهم قلب قلوبنا وقلوبكم على الخير. غير جات يطو كتجمع الوزات على صباح وتديهم عندك البحيرة. كان الأمير حتى هو حاضيها، غير زادت واحد المسافة حتى بدا تابعها بشوية بشوية، كل مرة متخبي ورا شجرة ولا شي نبتة، حتى وصلت الوزات لعند البحيرة. بقى حاضيها ما بالو والو، غير نص النهار وقيلت القيلة وطنطنات الشمس وضرها الصهد، حتى بدات يطو كتحيد في ديك الخيشة ونزلات في وسط البحيرة. غير شافها الأمير تدهش وما عرف باش تبلى من الزين اللي عليها، دايرة كي القمرة في ليلة تمامها، مضوية ومنورة وحتى حاجة ما ناقصاها. الشعر طويل كحل الليل، والعيون كحلية، والحجبان مرسومين بلا كحل، والخدود حمرين بلا عكر. كان زينها يفتن وتفتن به الأمير وما عرف باش تبلى، وزاد حيرتو وتساؤلو علاش هاد البنت اللي فيها الزين كامل متخفية تحت خيشة ودايرة راسها بحال شي شاب. وتقاد فاتها الأيام حتى صبحات كترعى الوز، وهذه مهمة كانت في المدينة غير للرجال. رجع بالزربة للقصر وطلب من الحراس أن غير مول الخيشة يجي يحضروا ليه في الحال. وهذا ما كان، حضرات يطو بين يدي الأمير اللي غير شافها وقف وبدا يضحك وقال: مرحبا بالقمرة المضوية في عز النهار. يطو ما عرفت باش تبلات وبصوت خشين: نعم مولاي، نعم مولاي، وشنو قصدكم في هذا الكلام؟ بلا ما تخشني صوتك يا زينة البنات، أنا شفت كل شيء وعرفت كل شيء، وشفتك حتى شنو تيقولوا لك الوزات، ما عرفتيهم وزات مسحورات، وعرفت بأنك انت اللي كتهرسيهم. غير سمح لي يا مولاي، ما قصدت نهرس وزاتك، عافاك لا تقطع لي الراس. ما تخافيش يا زينة البنات، أنا كل همي نعرف سرك، باين من وجهك أنك بنت الناس وبنت مربية، ولكن شنو لحق علينا لهاد المدينة؟ وشنو سبب لبسك لهاد الخيشة؟ أنا مولاي سميتي طو، جاية من دوار الزين اللي بين الجبال وبين الغابات، وهربانة يا مولاي من جوج غولات، الغولة القرعة والغولة مولات الشعور، لأني أنا كنت سبب في قتل خوهم الصغير اللي كان بغا ياكلني، وحتى هما صيدوني وبغاو ياكلوني. هادشي علاش هربت حتى جابوني رجليا لهاد المكان. وعلاش ما رجعتيش لدارك ولدوارك؟ واش ما عندك حد اللي يوقف معاك ويدافع عليك؟ انا مولاي يتيمة الام، من نهار ولدتني ميمتي الروح مشات عند مولاها، واللي تكفل بيا بويا الغالي الحنين اللي ضحى بحياته على ودي. وعلاش ما رجعتيش لعندو؟ لان بويا خرج في رحله، بويا حرفتو زطاط ورحلته تطول وما عرفتو امتى يرجع، خفت نرجع لدارنا والغولات من تاني يصيدوني. قصتك غريبة وعجيبة يطو، وانا كنطلب منك انك تكوني ضيفة عندي في القصر حتى نصيفطو على بوك ويجي لعندنا المدينة، ونطلب منه انك تكوني عروسة ليا، وهذا بطبيعة الحال من بعد موافقتك. ايوا يطو صبحت لاله يطو في القصر من بعد ما جلسات ضيفة معززة مكرمة، والكل عارف أن نية الأمير الزواج بها، وفعلا صيفط عسكرو لدوار الزين يتسناو بوها حتى يرجع ويجيبوه للقصر معزز مكرم، ويطلب منه يد بنته لاله يطو زينة البنات. ايوا من بعد ما جابوها بخير وعلى خير، وجايب ليها ومحمل ليها من الهدايا الكتير اللي جابهم معاه للقصر، تهزوا العلامات وتنصبوا الخيام والولائم في كل مدينة. التقام فرح من أحلى العراسات، الكل فرح فيه وشطح فيه وكلا وشرب حتى شبع. وصبحت لاله يطو مولات الخيشة مرات الأمير، كل مدينة كيتحكى ويضربوا المثل بزينها وبأخلاقها وبشجاعتها
وكل بنات كتمنى زهرة أن في يوم من الأيام يجي أمير ويخطفها. وهنا يا الحباب سالت حكايتي اللي مشات من واد لواد، يعاودوها العجايزات للصبيان الصغار. نتمنى تكون عجبتكم الحكاية وسلاتكم ونساتكم ورسمت لي البسمة على وجوهكم. تهلاو لي الغزالات والغزالين في ريوسكم وفي الناس العزيزة عليكم، وحتى نتلاقاكم في حكاية جديدة. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.